يسعد أوقاتكم. معاكم فاتن. بفيديو اليوم رح نعمل مع بعض معمول السميد الهش. رح نتعرف على أسرار نجاحه، ورح نعرف طريقة تشكيله وطريقة عمله. وكمان رح نعمل مع بعض حشوة الفستق الحلبي بطريقة محلات الحلو. فإذا أنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي هون، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتوصلكم كل الأطباق القادمة إن شاء الله. بالطريقة هاي أنا متأكدة 1000000% رح تعتمدوها وكتير تنبسطوا عليها. خليكم معي هات الفيديو لنشوف تفاصيل الوصفة وطريقة العمل. رح نبدأ بالمرحلة الأولى. رح أستخدم اليوم السميد الناعم أو الفرخة، الاثنين أو بالحالتين بيزبط. اليوم أنا بستخدم دائما الأكواب المعيارية. رح أعير لكم إياهم لحتى أعطيكم إياهم بالكيلو وكمان بالجرام. رح استخدمت هون 6 أكواب من الأكواب المعيارية. أعطاني المقدار كيلو واحد، ما يعادل 1000 جرام. إذا 6 أكواب من الأكواب المعيارية أعطوني كيلو واحد و1000 جرام. هلأ بنيجي هون للزبدة أو الدهن رح نعمل فيه المعمول. أنا رح أستخدم الزبدة المذابة. طبعا ممكن تخلطوها زبدة مع سمنة، ممكن تحطوا سمن حيواني، سمن نباتي، كله بيعتمد حسب رغبتكم. أنا بستخدم الزبدة. فهلأ ضفت الزبدة، دوبتهم لكن ما توصلوهم لدرجة الغليان. رح أضيف هلأ باقي الزبدة، وهيك صاروا عندي كوبين من الزبدة، ما يعادل نص كيلو، ما يعادل 500 جرام. فإذا 6 أكواب من السميد وكوبين من الزبدة. هلأ بخلط هاي المكونات بأطراف أصابعي بهذا الشكل لحتى تمتزج هاي المكونات مع بعض، ورح أتركهم مدة ليلة كاملة أو يومين حسب الرغبة أو حسب وقتك، لكن لازم على الأقل يضلوا ليلة كاملة بهذا الخليط. كل ساعتين رح نخلطهم بنفس الطريقة لحتى ما يصير معي فيهم تكتلات. هلأ نيجي لتحضير حشوة الفستق الحلبي. رح نحضرها بطريقة كتير بروفيشنال ونفس محلات الحلو. عندي هون كوبين ونص من الفستق الحلبي، طحنتهم بهذا الشكل، ما يكونوا كتير ناعمين وما يكونوا كمان كتير خشنين. ضفتهم بالعجانة. في حال مش متواجد عندك عجانة ممكن تحطيهم بمحضرة الطعام. هلا رح أضيف عليهم تقريبا 3 معالق كبار من السكر الخشن أو السكر الحبيبات، يعني مش سكر بودرة. وراح أضيف عليهم تقريبا ربع كوب من القطر. راح أستخدم ماء الزهر وكمان راح أستخدم الزبدة المذابة. فإذا بخلط هاي المكونات طبعا جودة الفستق الحلبي اللي احنا بنستخدمه كل ما كان لونه أخضر وجودته عالية رح يعطيني نتيجة وطعم كتير أطيب، ما يكون محروق وما يكون لونه أسود. هلأ رح أضيف جزء بسيط من كمية القطر، وحبلش أضيف مضرب التقليب ورح أبلش أقلبهم. طبعا بدهم شوية طولة بال، ما طولوا بالكم عليهم لحتى يمتزجوا مع بعض. وببلش أضيف عليهم كمية القطر تدريجيا. طبعا كل ما خلطوا مع بعض هلأ شوفوا كيف بلشوا يتماسكوا. بنزل كل كمية القطر وبضلني أحرك فيهم، كل ما تحركوا أكتر كل ما تماسكوا أكتر. هلأ حنشوف كيف بلشوا يتماسكوا، وإذا شكلناهم على شكل كرة رح يتشكلوا بكل سهولة، لكن بيكونوا مدبقوا معي. وهلأ حنشوف حل لمشكلة التدبيق. آخر شي رح نضيف لحتى نشيل هاي الدبقة ويكون الشغل علينا أسهل. حضيف عليهم ماء الزهر. طبعا ماء الزهر هو الأساسي بنكهة فستق الحلبي، كتير بيعطيه طعم وريحتهم بتصير كتير طيبة. هلأ هيك صاروا معي جاهزين. على الأطراف ببلش أضيف ب3 معالق من السمنة المذابة أو الزبدة، لكن يفضل السمن النباتي أو حيواني. ببلش أضيفهم وبرجع أعجنهم كمان مرة. السمن رح يفكلي كل الدبقة ورح نتعامل فيهم بكل سلاسة وسهولة. هيك صاروا معي جاهزين، ممكن نشكلهم بكل سهولة وبدون ما يدبقوا بالإيدين. وهيك حشوة الفستق بتكون جاهزة. وننتقل لطريقة المعمول بالمرحلة الثانية.
بالمرحلة الثانية طبعا بعد ما تركناهم للي كامل راح استخدم ماء الورد، ماء الزهر معلقة من كل نوع، طبعا ممكن تستغنوا عنهم. عندي هون 4 معالق كبار من حليب البودرة، طبعا كمان ممكن تستغنوا عنه في حال مش موجود. عندي هون معلقة صغيرة من المحلب المطحون، المحلب جدا بيعطيني نكهة طيبة للكعك. عندي معلقة كبيرة من إبهار الكعك اللي هو خليط ما بين الشومر واليانسون مطحونين. وعندي معلقة كبيرة مش كتير مليانة من البيكنج باودر. بوصفتي أنا دائما ما بحب أحط خميرة الخبز، بحب أستخدم خميرة الحلويات. عندي هون نص كوب من الحليب السائل، حضيف عليهم ربع كوب من الحليب من الكريمة السائلة. بوصفتي أنا راح دائما بحب أضيف الكريمة بتعطيني طعم جدا لذيذ للكعك وبتعطيه طراوة جدا رائعة، جربوه إن شاء الله راح يعجبكم. هلأ بضيف ربع الكوب فوق الحليب وبسخن هذا المقدار. طبعا عندي هون أنا نص كوب من الطحين، ممكن أستخدمه كله وممكن ما أستخدمه، راح أضيفه حسب حاجتي للعجينة. طبعا بيعود حسب نوعية السميد اللي احنا مستخدمينه. هلأ لحتى يزبط معانا لازم الحليب والكريمة يكونوا معاي دافيين. بدفيهم وببلش أضيف عليهم المكونات، ضفت المحلب وبهار الكعك وكمان البيكنج باودر. حتلاحظوا كيف صار معاي هاي الرغوة وهاي الفورة، فهاي هي سر نجاحه، بيطلع معاكي جدا بجنن وبدون ما تضيفي أي من خميرة الخبز. بنكتفي دائما بخميرة الحلويات، بيعطيني نتيجة جدا جميلة وبيكون حتى بالفرن بيضلوا معاي الشكل الحبة واقف وبجنن وما بيكبر. هلأ بضيف الحليب البودرة، طبعا مثل ما قلت لكم بتقدروا تستغنوا عن حليب البودرة، لكن أنا بحب كتير طعمه مع وبيعطي كمان طراوة للعجينة. هلأ ببلش أعجنهم بهذا الشكل، مجرد خبطتين وبصيروا معاي جاهزين. شوفوا هلأ بدي أضيف معلقة من الماء الورد ومعلقة من ماء الزهر. طبعا في ناس ما بتحب هاي النكهات، ممكن يستغنوا عنهم بكل أريحية، لكن كتير بيعطوا طعم زاكي بالمعمول. هلأ بعد ما حطيت ماء الورد وماء الزهر رح أرجع أخلطهم خلطة سريعة، وحنشوف إذا رح يحتاجوا طحين أو مش بهاي المرحلة. هلأ بحركهم. لازم عجينتي تكون عجينة مش قاسية، لازم تكون عجينتي عجينة كتير طرية بالبداية، لأنه السميد كل ما تركناه رح يرجع يشرب سوائل كمان مرة. هلأ إذا حسيته لساته جامد رح أرجع أسخن كمية من الحليب ورح أرجع أضيف. طبعا هذا بيرجع حسب نوعية السميد اللي إحنا مستخدمينه. تقريبا معي أخذت كل الكمية من خليط من الحليب والكريمة، أخذ معي كوب واحد. شوفوا كيف العجينة كيف لازم تكون عجينة كتير طرية وهشة بهذا الشكل. طبعا لازم نتركهم بهاي المرحلة تقريبا 5 دقايق ل10 دقايق لحتى ترجع حبيبات السميد تتماسك وترجع تشرب المكونات السائلة اللي احنا تركناهم. بعدني لسه ما ضفت أي من الطحين. طبعا بعد ما تركناهم شوفوا كيف العجينة ما شاء الله كتير بتجنن. هلأ رح لحتى أشكلهم وما تطلع معي الحبة كتير بتهر، رح أضيف عليهم رشة بسيطة من الطحين وببلش أعجن. الطحين أبدا ما تضيفوه مرة واحدة، حتضيفوه تدريجيا. طبعا هو كمان ما بده كتير عجن، لازم ياخد وقته بشوي شوي بالعجن، ما تستعجلوا عليه لحتى ما يصير معاكم العجينة مطاطية. طبعا أنا الكمية اللي أخذتها أو نوعية السميد اللي استخدمته أخذ تقريبا نص كوب من الطحين. هيك صار معي جاهز. إذا شكلتيهم بتكون معاكي العجينة جدا طرية وكمان ما بتتشقق وكتير بتجنن. صارت معي العجينة جاهزة وننتقل لمرحلة التشكيل. طبعا مرحلة التشكيل أنا دائما السميد بحب أنقشه بالمنقاش، ممكن تستبدلوه بأي نوع من التشكيل، بيرجع حسب الرغبة. طبعا أنا كورت حبات الفستق الحلبي بهذا الشكل وراح أفرجيكم طريقة التشكيل. طبعا حنشكل حشوة الفستق الحلبي بطريقة بتختلف عن حشوة التمر. راح أعمل هذا الشكل على شكل عرق شجرة بهذا الشكل. ببلش أشكلهم بهذا الشكل وببلش بالمنقاش أعملهم على شكل ورقة الشجر.
طبعا استخدمت المنقاش اللي بيكون اسنانه كتير ناعمين. طبعا بترجع هاد كله حسب رغبتكم وحسب حجم الحبة اللي انتو عاملينها. وهلأ لنيجي نجهز لحشوة التمر، رح نبلش ونشوف كيف رح نشكلهم. طبعا لازم تكون الحشوة جدا حلوة بقلب، ما تكون بس عجينة، تكون الحشوة جدا مناسبة مع كمية العجوة. بنفس الطريقة بعملهم على شكل دائري وبشكلهم بالمنقاش بهذا الشكل. طبعا أخذوا معي هذا الشكل بقلم نظيف ومغسول، بعمل فيهم هاي الفتحة وبصير معي شكل جدا جميل وكأنه طالع بالقالب. طبعا بحطهم بالصينية على صينية مفروشة بورق الزبدة وبصيروا معي جاهزين. طبعا ممكن حتى تميزوا الفستق الحلبي كمان تضيفوا له القاع من الحبات فستق حلبي مطحون، كله بيرجع حسب رغبتكم. أما طريقة التشكيل الثانية اللي ممكن أنتوا تاخدوها بطريقة التشكيل على شكل وردة، طبعا في حال مش متواجد عندكم القوالب، أو ممكن تستبدلوها أو تعملوها بهاي الأشكال بحسب الأشكال اللي أنتوا حابينها. راح أشكلكم إياها هلأ على شكل وردة بتطلع معاكم كمان جدا جميلة. راح أبلش بالمنقاش أشكلهم على شكل بتلات الورد. طبعا ما تبالغوا بالضغط لأنه بسرعة بيقسم معاكم. مثل ما انتم شايفين العجينة جدا طرية وهشة وكتير الشغل فيها بجنن وكتير مريح. طبعا هذا الشكل الثاني اللي ممكن تعتمدوه، كله بيرجع حسب الرغبة. هلأ طريقة الخبز حتكون راح نجهز الفرن على 360، حنحطه بالرف الوسطاني من الفرن على 350. ما لازم تكون درجة حرارة النار كتير عالية، لحتى ياخدوا تقريبا من 7 ل10 دقايق. بعدين إذا حسينا إنه الوجه بده تحمير بنحمرهم عن طريق الشواية. طبعا الفرن حيكون من تحت. في حال حسيتوا إنه الحبات اتشققت مثل هاي الحبة مثلا، بتكون الحشوة زايدة عن يعني كمية الحشوة كتير كبيرة. بس شوفوا كيف طريقته أعطاني اللون الذهبي الحلو هاد، وهيك صار معي جاهز. طبعا طريقة التزيين بتعتمد حسب الرغبة، ممكن تزينوهم بالسكر البودرة وممكن تتركوهم سادة مثل ما انتم حابين. أنا ما قلت لكم عن السكر. في حال انتوا حابين تضيفوا سكر بكمية بالعجينة ممكن تضيفوا السكر البودرة. انا بحبه اكتفي بحلاوة التمر وحلاوة السكر البودرة اللي على الوجه. شوفوا ما شاء الله هشاشة العجينة، الحبة ماسكة حالها وبنفس الوقت ما بتهر، وبنفس الوقت جدا طرية وطعمه جدا لذيذ. لهون بتكون وصفتي خلصت معكم لليوم. انتظروني بوصفات قادمة ان شاء الله، ولا تنسوا الشير واللايك للفيديو. ويعطيكم الف عافية.